السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ معكم محمد من قناة محمد ال gamer، ورجعنا لكم يا شباب في مقطع جديد وحلقة جديدة من سلسلة حرب السرير، الحلقة السادسة، ومعاي عمر، خالد، علي. شلونكم شباب؟ ما حدا يسمع طبعا يعني، بس خالد اخوي. يلا يا شباب فندخل game. فاول شي يا شباب اضغط زر ال like واشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، خلينا نوصل 70 مشترك. ودخلنا game يا شباب، دخلنا game. ال game اللي قبله يا شباب صار شي، هو ما عاد ما عم يتحمل العالم عندي، ما بعرف ليش. فهذا ال game ان شاء الله ندعس ندعس دعس للعالم. ورجعنا لكم يا شباب بعد ما زبطت نفسي يا شباب، بس نشتري pickaxe. طبعا يا شباب اذا في طريقة تهكير ال server هذا اللوبي، قولوا لي في التعليقات، لانه عم شوف كثير ناس يعني. يلا يلا شوف كثير مثل هذا chest plate diamond. تعال يا ورع، والله يا ورع لا اجلدك. تعال يا ورع، تعال عالرد عالرد خالد، عالرد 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 يا خالد، عالرد عالرد. والله اثنين هم chest plate diamond. خايف يطيحني والله لا يطيحني هيك. اوه لا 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 لا، اجا واحد بس مات. orange، ايوه درعي مو على ال orange. تعال يا ورع، تعال تعال، موت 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 موت. شلناه، لا ما شلناه، بطل يموت شيء. هجوم على هذا، هجوم، انكسر، موت موت يا ال chest plate diamond، موت يا ال chest plate diamond. اي جلدني جلدني جلدني، هذا جلدني. اي جلدنا. كسر السرير يا شباب، انكسر السرير. okay يلا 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 شباب، يلا على ال هاي. لا هي هي العشيني هاي، هذا عشيلك. شلته والله اني كفو. اجت وحده اجت وحده، مدمج انا مدمج. اهرب اهرب ابو الصوف. okay شباب انا بعطيه bow، انا بعطيه bow، بعطيه bow، بعطيه bow. يلا يلا ما صبته انت، ما انت اهون. هلا اجيبه. لا okay كفو كفو علي، كسر تحته، علي كسر تحته، علي كسر. لا اطلع من عنده، من عنده محمد، من عنده محمد، محمد. ياي بعد. موت. طاح الاول. okay موت. قتلته. جلد جلد. لا والله حاطين، ما حاطين بلوكات. انا كمان عملوا فخ. لا علقت انا، علقت علقت، بدي iron. يلا شباب ندرعم عليهم، ندرعم عليهم شباب. طيحته. لا ما طيحته، طاح. طيحوا عليه. هجوم هجوم هجوم. اديني بلوكات شباب، نهجم عليهم، ما في اي كلام. هجوم هجوم هجوم. okay okay okay، كسر سرير، كسرت السرير، كسرته. موت موت يا ورع، موت يا ورع. GG، يلا GG GG، الله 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 الله، GG يا شباب. يلا ندخل game ثالث، game ثاني شباب. ودخلنا يا شباب نفس ال game break. هو انا مع انا مع مين؟ انا purple. بدأ game يا شباب. طبعا انا مو مع حدا من اصدقائي، هما انتو شو خالد؟ ال red يعني قبالنا. وهنا أنا معناته هاي معركة قوية، نشوف مين بيفوز. هنا ال orange وهنا ال green. زبط نفسي ورجع. okay شباب زبطت نفسي. طبعا معي bow، ما ادري صاحبي اعطاني اياه لانه هاكر صاحبي، تعرفون الشي. oh my God جوا. لا لا متدمج. لا تهجم علينا يعني، بس باستثناء. okay شباب، يلا يا شباب. لا تهجم علينا، ما نحن على ال orange، على ال orange شباب. على ال purple هجموا، لانه ال purple مسببين مشاكل، عم يطيح ال bow. purple، نحن purple. okay على ال green. موت يا ورع، موت يا ورع. الله كسر كسر ال green. اهرب ابو الصوف، اهرب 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 يا شيخ، اهرب يا شيخ، اهرب والله العظيم. شو هذا؟ هذول شو؟ وش؟ معصي طيحني والله، ما معي والله، هو ما معه اغراض، اجى طيحني مثل ال noob. اما تهجم على ال green يعني، ليه عم تهجم بس علينا؟ هجوم. okay okay تركوني تركوني. طيحت. okay شباب. شلناه. okay زبطت نفسي. طبعا انشال كله انشال شباب ما عدانا نحنا. يعني هلا اقتل اي واحد يطلع برات على اللوبي، على اللوبي شباب. يعني ال green انشال حاليا، حاليا يا شباب ال green انشال. okay تعال تعال يا ورع، تعال تعال. احم شباب، احم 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 شباب. طيحت عليه غدا، ها ها. لكن اغراضي ما طاحتش. هنا اغراضي، هاي اغراضي لك، هاي اغراضي، هاي اغراضي، اعطوني اغراضي. لا طيحني شغلات. GG GG شباب، GG. الله GG. هنا يا شباب نكون وصلنا لهذه الحلقة، لا تنسوا تعملوا like للمقطع و share و subscribe، ومع السلامة.